عسلامة. اهلا بيك. مرحبا. اهلا بالعسل. عايشك، مرحبا، تكون معايا. راك عسل، راك عسل، راك عسل. Merci beaucoup، تفضل. والله ساعة عملت قهوة ماسة كان رميتك في وسط، راك عسل، راك عسل، عسل. تفضل مسيو. انتم طالبين معكم serveur. اه هاي. اي انا serveur. مرحبا بك خويا serveur، احنا موجودين في لافايت، يجينا للافايت. لازم نجيكم، ما نجيش بالتليفون هكا، خاطر انا بعيد شوية علي لافايت راني. انت وين تسكن؟ انا توا في صفاقس. في صفاقس؟ ما فماش خدمة هوني، قلت نهبط لتونس. اه فهمتك، كي تبدا في تونس يجا بحذانا. إيه، مرحبا بك. نطلع احنا نطلع déjà عنا نطلع على تونس معناها ب 40 دينار، بعد تقول لي خدمة. لا لا لا، ما قلتلكش اطلع لتونس ب 40 دينار، قلت كيف تجي جاية لتونس طلع علينا، مرحبا إيمان بك. يجي في الصحيح ولا مش في الصحيح؟ فهمتك. إما انت أنا يعني حاضر les postes كل في تونس راهو، يعني ناوي تستقر في تونس؟ بالطبيعة بالطبيعة، نستقر في تونس باهي، فهمتك. ونعمل عائلة في تونس، وإن شاء الله نشري دار في تونس. ان شاء الله، مرحبا، ان شاء الله. رجالة، البنات هوني كلها يحبوني، غير ما فماش خدمة. كي يولي فما خدمة ومع البنات يحبوني، يولي فما استقرار وصغار. Très bien، très bien، très bien monsieur. هكيتي باهي، معناها كيفاش انا gentil ياسر، نديك دوما دخلت قلت لك يا عسل يا عسل يا عسل، وانا نعرفك تعرف. عايشك عايشك monsieur، merci beaucoup، عايشك. نحن une société intermédiaire monsieur، ناخذوا الخدامة ونبعثوهم les entreprises اللي طالبين خدامه. D'accord، عندنا fiche candidat تتعمر تسوى 25 دينار، وعندنا fiche candidat تتعمر تسوى 35 دينار، وانت تختار بشنو تحب تعمر. باهي، نتاع 25 دينار ايش فيها؟ فهمت؟ الفرق بيناتهم واحدة شهر وواحدة شهرين، يعني حتى وانت تخدم نقعدوا نتبعوا فيك شهر، نعطيوك ديما في الجديد، فهمت؟ معناها كل شهر نعطيكم 25 دينار؟ لا لا، شهر مرة واحدة، لا مرة واحدة مسيو. نسخانة كل شهر نعطيكم 25 دينار عاد. لا، مش كل شهر عاد، تولي مصروف هكا. لا، توليو كتبركيو فينا عاد، تولي انتوما وزيد القصاصات، يولي ياسر على عمك علي. لا يا عم علي، لا لا والله لا، ما مانيش. يا بنتي، شباب كيفي كيفك، شنو عمك علي؟ تكبرتني، يبالك يمشي المكتوب وناخذوا بعضنا، تحبني ونحبك وتقوم علاقة الحب بينا تنفجر نحو العالم. عم علي، صلي على النبي. وانت عسل وانا بن ومصلي على النبي، البن كي تلاقى مع العسل يولي كل بسيسه ونجيبوا صغيرات كلوز. عم علي، راه عندي CV يسمع فيا، عندي عرفي يسمع فيا. يا عارف اسمع فيك، انا كانوا عجبوا كلامي، طيب يقول لك جيبوا هذا يجري، خليه يخطبك مني انا، وخلنا نعطيه وخليه يشد بلاصتي، خاطر انا مريض تاع خدمه. حكي له مسيو، تحب تجي مرحبا بك. ما تقولي مسيو، نحي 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 مسيو ونحي، اعطيني اسمك ونعطيك اسمي وخلي يسيب البن على العسل. يعيشك، راني نخدم والله نخدم، ليش هكا نضحك راه عليك، حرام عليك تسكت. والله خدمتي تضحك الناس انا. يا أميمة. انت اسمك اميمه؟ لا لا، أنا اسمي عايشة. اي به، عايشه عطية، وانا اسمي مجدي، مجدي المجرد. لا. مجدي المجرد وعايشة عطية بالعاني قدام عارفك باش نقول لك بس بعض مباشر اليوم. والله نحكي معك بجدي، لا والله كان عجبتني ناخذك وتاخوني وسيب كما قلت لك انا البنه العسل ونجيبوا صغيرات كلوز. لا لا لا. والبوفريوه، وامك تبدا فرحانة وامي تبدا فرحانة واني نستقر معكم في تونس. باهي monsieur، d'accord، تحب تجي مرحبا بك. يا بنتي باش نجيك انا، باش نسلم فيك انا، باش نسلم فيك. حب حياتي تلاقى مع العمل يا معلم. لا حول ولا قوة إلا بالله، إن شاء الله نهارك زين. وهذا عرفنا كسمين ولا ضعيف؟ ان شاء الله نهارك زين مسيو، تحب تجينا مرحبا بك، احنا موجودين في يا لافايت. بنتي قولي تحب تجيني مرحبا بك، شنو تجينا؟ عايشك مسيو، راني ما نجمش نقعد نحكي معك برشا، انا عندي suivi وعندي عارف يسمع فيا معناتها بالتليفون. باهي، خلينا نسلم عليه. السلام يا عارفه، والله جاتك خاطر بلغ فيها هذه، وانا جايكم من تونس. الحمد لله، قوة إلا بالله. وما يقرب حد.